راح راعي الطيب واللين اللي ينف حبه مغرم وذايب، وقدره لي مثل السلاطين رحل، وبقيت حيران وخايب. حنيت لك واشتقت لك يا الزين هذا ابو حنس. اذا ما عندك ما اعطيك مناعه، اعطيك حياتي، عيوني لك بقلبك والله ابو حنس. يا ابو حنس انا بسالك سؤال، اسال. عمرك فكرت تروس بدون ملابس؟ سامحوني جد انتم ما شاء الله هذا المتفقين ما تضايقون؟ لا عادي حبيبي، هذا عضل، يعني انا قاعد اشد حديد بالحديد. انا بسالك سؤال، اسال. الحين انت بالنحاف يعني ايش ذا؟ كيف ايش ذا؟ يعني كيف انتبه من النحاف بس. نفسك. انتبه من النحاف. بيني وبينك انتبه من النحاف. انتبه من النحاف. عيد. لا ما في عيد. تعال ايش فيك؟ وش فيك يا ابو حنس؟ هلا مع السلامة. الله يسلمك. ما تشوف شر الله ما يديك. والله حزنت علشانك، بس يا لب بلدن والله. لحظة تبي شو بلدن؟ شلون ماسكة ذي؟ لا ما في. خليني بطقها. لحظة لا ما بطقها. طقت. علاج طبيعي. اذني لا تقطع اذني. بطق لا تطق اذني. لا مو كذا مو كذا. وساعة طقت الاذن مني لك. لا لحظة مو بكذا. لحظة يا رجال لحظة. والله لا طق والله لا طق. لا تضحك. تقوى طق اذنه كفو. بسم الله الرحمن الرحيم. كفو. طق اذنه ما طقت. انا حركتين يعني زقيت في الجو انت ولا شو؟ اعرف احسن منها زين. اعرف الحركات هذه من لحظة. خلاص انا بطقها بالقوة. طقت اذنه. خلاص. ترى عارف مطير طلع لي يقول هو تكلم على الضبعان. الضبعان وصاد الضبعان تخابر اللي يصوره. بعد المطر الزين يبي لها اكشن. والله يبي لها اكشن. يا ابو معجب شغل الدباب طال عمرك. على خشم. بسألك سؤال محرج يا سعود. سم. كم شارينا؟ والله غالي. تقريبا 55,000 كذا يعني. ما شاء الله. ما شاء الله. اذكر الله يا جماعة الخير. ما شاء الله هذا الغالي ايش فيه ما اشتغل؟ هي الحين اشتغل. بسم الله يلا. ايش فيه؟ اشترى في المطر. ابوك ايش فيك انت؟ ما دريت ما شفت المطر. يا جيك انت مجنون انت. بطب قايل لك انتبه قايل لك. ما دريت انها ما تشوف. الدباب كلها بسبتك رح منك. ريحتك طين. شوف هان كله طين. شوف كله منك لا حول ولا قوة. أول سؤال يا أخونا الربع، كم مقاس رجولك؟ ايش دخلك انت مقاس رجلي انت؟ يا أخي كم؟ سيبه تبي تسال اسئله ثلاث ولا اطلع من البرنامج مره واحده؟ الثاني من أخوي الربع. وش تفضل؟ الأذن الصغيرة ولا الكبيرة؟ شكرا. السؤال الثالث، ما أجمل شيء في المرأة؟ دينها وحسن خلقها. ما ظنيت. السؤال الرابع، في شيء هناك وش هو؟ عليك وعلى شكلك. شو تسوي؟ السؤال الخامس، تحب مودي ولا لا؟ سم اخوي؟ تحب مودي ولا لا؟ ما تفهم انت ولا شلون انت؟ يعني احب يا مهبول، لو ما احبك ما انا احب. يعطيك العافية الربع على الحلقة الجميلة.
تونا ما بعد جات اسئله زينه مثل الناس. لا الاسئله على قدك يعني. طيب اوريك. يا ولد يا ربع. اعوذ بالله شو وجهك زي كذا صاير؟ يا ولد ايش نبك دخل في ديدي يا ولد. يا ولد ادرك جاتني. يا ولد شك صاحبك والله ما في غير. يعني كل ما اطق الكام اصور ورجال شاهد فوق 20 واحد يدق علي كذا يخرب ام الجو. قايل لك دق لك جوال بس خاص للسناب احسن لك. انتم مو باخوي انتم اخوان لي. شفتني اصور سناب لا تدق علي تخرب. ارسل رساله قل لي اموت يدق علي وانا ابشر بدق عليك. مو بكل شوي يعطيك مشغول وترجع تدق. بس النفسيه ما راح نصور سناب. تسجيل خروج يا الربع. والله ما تطلع وانا نصور على كيفك هو على كيفك. جزاكم الله بالخير يلا حيهم وش حالكم طيب؟ ايش فيك؟ انت روش ابتعد انت. ايش دراك؟ والله ما لقيت شامبو ما لقيت الا التالي. مالي دخل. طيب تعال خلنا نفرفر امشي يلا يا الربع. يا سلام يا سلام. روح يلا يا الربع. هذه الجرة ها شعره يقبع موتري. غبي انت. والله ما كان قصدي. وش اللي ما كان قصدك؟ والله ما وش اللي هلا شوي فيصل فيصل يا ولد يا ولد تايد وش تايد. وكتابته يا أصحابي ممتعة وبها رشاقة. وكتابته يا أصحابي